السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم مش نعملوا مع بعضنا وصفة سلطة أمك حورية على طريقتي. توا نتبعوا مع بعضنا طريقة التحضير. مش نستحقوا 5 كعبات سفنارية وإلا جزر، نقشروهم ونقصوهم رونديلات وبعديكا نصبطوهم في الماء. وقت اللي يطيبوا نرحيوهم. نحط الزيت متاعنا فوق الغاز على نار متوسطة. مش نزيدو مغرفة صغيرة طماطم، 4 سنانات ثوم، مغرفة كبيرة هريسة. نخليو المكونات متاعنا يتقلاو شوية. مش نزيدو مغرفة صغيرة ملح، مغرفة صغيرة تابل وكروية، نص مغرفة كركب، ونحركو المكونات مع بعضها. بعد ما تقلاو شوية المكونات متاعي، مش نضيف فوقهم الجزر المرحي متاعنا ونخليه حتى لين ينشف من الماء متاعو. السليطة متاعنا حضرت، توا ما بقى كان باش نحطوها في صحن التقديم ونزينوها. ان شاء الله الوصفة تكون نالت اعجابكم. ما تنسيوش مش تدعموني برشا جيمات وكومنتيرات، واللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك. وتوا ما بقى لي كان باش نقول لكم دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.